أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم إن شاء الله بدنا نعمل خبزة رمضان بدون عجن، ما رح تاخد منا وقت، مقاديرها بسيطة وطريقتها سهلة. عجينة اليوم سهلة، رح تلاقوا الخبزة قديه طرية، وبدنا نشوف كيف رح تضلها طرية معكم لأطول وقت ممكن. قبل ما نبدأ بوصفتنا لليوم، إذا هذه أول مرة بتزوروا قناتي بدي أذكركم إنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. خلينا هلا نبدأ مع بعض بمقاديرنا. رح أبدأ ب 200 ملي من المي الدافية، تقريبا كوب. بضيف عليهم 3/4 الكوب من الطحين متعدد الاستعمالات. الطحين تقريبا 120 جرام، وراح أضيف لهم 10 جرام من الخميرة. وبضيف لهم معلقة كبيرة من السكر عشان الخميرة تتفاعل وتشتغل منيح. هلأ بالخفاءة اليدوية بحرك هاي المكونات، بخلي الطحين يدوب بالمي منيح. ما بدنا أبدا يضل أي تكتلات من الطحين بالمي، بس تصير عنا الخليط ناعم مثل هيك. بدي أتركه، أغطي وأتركه في مكان دافي يتخمر 15 دقيقة إذا الدنيا دافية. لو الجو بارد بنتركه 20 دقيقة. بغطيه وبرجع له كمان 15 دقيقة، بنشوف كيف النتيجة اللي بدنا إياها. بعد 15 دقيقة تفاعلت الخميرة، بحركهم هلأ مع بعض عشان أكمل باقي العجين. بضيف هلأ معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من المحلب مطحون ناعم، و3 أكواب من الطحين تقريبا 360 جرام، وكمان 200 ملي من المي الدافية نفس الكمية الأولى. بضيفها وبحركهم هلأ مع بعض بمعلقة خشب أو بالسباتيلا. بقلبهم منيح بس يتجانسوا المكونات. رح أغطي العجينة هاي كمان مرة وأتركها تختمر بنفس الطريقة 15 دقيقة. هلأ اتجانست المكونات عندي منيح، بتركها تختمر 15 دقيقة. بعد 15 دقيقة التانيين، المرحلة الثانية من العجن، برفع الغطاء عنها. شوفوا كيف تضاعف حجمها. هذه النتيجة اللي بدنا نوصلها بهاي المرحلة. هلأ قدامي على الرفعة برش كمية من الطحين، بدي أكون محضرة جنبي كاسة من الطحين. كل شوي رح أضيف منها وأرش منها قدامي أو على العجينة أو على إيدي. بنزل العجينة رح تكون طرية ولساتها بتدبق، فما تخافوا من هاي المرحلة، لأنه إحنا هلأ رح نضيف تقريبا كوب من الطحين وإحنا كل شوي بنقلب فيها. رح أورجيكم بالتفصيل الطريقة. بقلب بالعجين من برا لجوا، بدخل اطرافها للوسط. ممكن أعمل هذه الخطوة كمان بإيدي، بضل أحط على إيدي طحين على أطراف الأصابع طحين وأقلب العجينة من برا لجوا. أنا العجينة ما بدي أعجنها، أنا بس بدي ألمها على بعضها، وكل شوي بضيف شوي من الطحين زي ما أنتم شايفين، برش طحين حواليها على إيدي وعلى العجينة نفسها كمان. بس أوصل لمرحلة إني بقدر أتحكم بالعجين وممكن أكورها قدامي بسهولة، بعرف إني أنا وصلت للنتيجة اللي بدي إياها. بس بدي أرجع أعيد إني أنا ما بعجن العجينة، أنا بس بلم العجين على بعضها. يمكن هذه المرحلة تاخد منكم شوية وقت، بس النتيجة أكيد رح تكون كتير ممتازة. هلأ هون زي ما أنتم شايفين بدأت تفك معي، يعني مش ملزقة بالرفعة اللي قدامي، وبقدر أتحكم فيها مزبوط. لساتها بتلزق بأصابعي بس مش زي المرحلة الأولى. هلأ بهاي الأداة ممكن تستعملوا السكينة أو بالسباتيلا، برفعها عن الرخامة أو عن الرفعة اللي قدامي أو أي سطح رح تعجنوا عليه، وبدي أقسمها هلأ من النص. بس العجينة بهاي المرحلة هي النتيجة اللي بدي أوصل لها. عجينة طرية رح تطلع كتير هشة وزاكية، ممكن أتحكم فيها وبقدر هلأ أقسمها وأبدأ شغل فيها. بعد ما قسمت العجينة لنصين، برش رشة طحين وبكور العجينة على بعضها. كل نص قسمته زي ما انتم شايفين على الطحين، بكورها وبرتب شكلها، وبعدين بدي أنقلها على صينية الخبز.
لصينية الخبز أنا محضرة ورقة زبدة، برفع العجينة شوي شوي وبنزلها على الصينية وبدي أبدأ أفرد فيها. بدي إياها يكون شكلها دائري، ممكن تعملوا الشكل البيضاوي، أي شكل بتحبوه أكيد. بس بضغط عليها بخفة، ما بدي إياها تكون رقيقة أبدا، يعني بدها تكون تقريبا خملها سنتي ونص، ولسه بدنا نتركها كمان تختمر. وبعمل العجينة التانية بنفس الطريقة. كمية العجين هاي عملت لي خبزتين حجم وسط. إذا أنتوا حابين يكون عندكم رغيف كبير ممكن تعملوا ما تقسموها من النص، تعملوها واحدة. وإذا حابين يكون عندكم عدد أرغفة أكتر أكيد بتضاعفوا الكمية قد ما بتحبوا. غطيت العجينة بقطعة قماش وبتركها تختمر كمان 15 دقيقة. بعد 15 دقيقة برجع لها، بيكون هذا شكلها، اختمرت ونفخت. هلأ بضغط عليها بشكل دائري، بعطيها الشكل اللي أنا حاببته. طبعا أنتوا ممكن تعملوا اللي بتحبوه. ممكن أحط على إيدي على أصابعي شوية طحين، وممكن أستعمل شوكة أو معلقة لتشكيل الشكل اللي أنا حبته، وبقسمها بالطول وبالعرض. طبعا هذا التشكيل حسب ذوقكم، الشكل اللي بتحبوه بتعطوه للعجينة. وممكن نترك وجه الرغيف سادة بدون ما نعمل فيه أي تشكيل. لا، بدي أحضر الخليط اللي بدي أدهن فيه وجه الخبزة عشان تتحمر وتاخد لون حلو بالفرن. ببدأ بصحن غميق، بضيف معلقة كبيرة من الطحين، صفار بيضة، ربع كوب من الماء الدافي، ومعلقة كبيرة من الكريمة. بحركهم مع بعض، وبس يتجانسوا بيكون الخليط اللي بدي أدهن فيه وجه الخبز صار جاهز. رح يعطيه لمعة حلوة كتير. هلأ بدهن الخبزات فيه، بحط منه كمية منيحة، رح يعطيه لون كتير حلو وما رح يطلع عندي وجه الخبزة ناشف. برش على كل خبزة على وجهها سمسم وإزحة. طبعا هذا اختياري، ممكن تكتفوا بنوع واحد وممكن كمان تستغنوا عنهم. الفرن عندي حامي أكيد من قبل، شغلته قبل تقريبا ربع ساعة على درجة حرارة 250. حطيت الصينية بالرف الثاني من تحت، يعني تقريبا بوسط الفرن، عشان تتحمر من فوق ومن تحت بنفس الوقت. الخبزة نفخت وأخذت لون ذهبي كتير حلو، وياريت بقدر أوصل لكم ريحة الخبزة قديش كانت زاكية ومميزة. ما في أزكى من ريحة الخبز بالبيت، خاصة برمضان. هلأ بدنا نيجي لخطوة كتير مهمة. أول ما أطلع الخبزة من الفرن وهي سخنة برشاش مي، أنا طبعا معبيته مي من الفلتر، ببدأ أرش على هاي الخبزة كمية من المي، بتطلع البخار عطول، بغطيها وبتركها. بترك الخبزة ترتاح وهي مغطية تقريبا 10 دقايق، وبتكون صارت عنا جاهزة. شوفوا كيف الخبزة صارت عنا محمرة من فوق ومن تحت، طرية كتير. طريقة رش الخبزة وهي سخنة بالمي كتير ممتازة، جربوها لما تعملوا أي خبز، خاصة هذا الخبز تاع رمضان. خلينا نشوف الخبز من جوا كيف بعد التقطيع. شوفوا قد ايه الخبزة من جوا خفيفة. طريقة اللي عملناها بدون عجن بس تقليب، هذه خلت الهواء يضل جواتها، فبتطلع الخبزة عندكم كتير طرية. بتمنى تكون طريقة الخبز لليوم عجبتكم. طريقة بسيطة وسهلة، مقاديرها كمان بسيطة. رح تعملوا أزكى خبز لرمضان لعائلتكم، وإن شاء الله الكل رح يكون مبسوط بالنتيجة. إذا عجبكم فيديو اليوم وهذه أول مرة بتزوروا قناتي، بدي أذكركم إنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصلكم الإشعارات بالفيديوهات الجديدة. بصندوق الوصف رح تلاقوا كل المقادير بالتفصيل، ومواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. إذا عندكم أي اقتراحات لوصفات حابين أنه نصورها على مطبخ مها، خبروني، دايما بقرأ تعليقاتكم، وإن شاء الله أنه بنقدر ننفذها كلها. استنوني بالفيديو الجديد، إن شاء الله في كمان وصفات لرمضان رح تعجبكم. كل عام وإنتم بألف خير. تقبل الله طاعاتكم، وشكرا كتير لمتابعتكم.